قلبي شو. يا حياتي أنا بحبك مثل ما انك. يا حبيبي أنا مش راضية عن شكلي، قلت لك أنا بدي أعمل عمليات تجميل، خلص ما بقى تقلي جمال طبيعي وجمال طبيعي، ما بدي إياه الجمال الطبيعي، ها حر. بتعقدوا شو بك؟ أنا بعقد، ها منخار، بعقد، هو عيون، بتعقدوا، هو خدود، هو شفاف، هيدا صوت، بعقد. أنا بحبك لأنه صوتك هيك. والله شو؟ أنا ما بدي، أنا حرة بدي أغير كل شكلي، يعني شو بدك مني؟ Bonjour، وحياتك فيني أسألك وين الدكتور؟ يا ليك كل وشها عملته هون، اكيد عملته هون وكله تجميل. شفت ما قلت لك هيك دارج، ما بقى دارج الجمال الطبيعي. ليك منخارها عملته، ليك شفافها عملتهم، ليك خدودها عملتهم، مش تاركه شيء. Bonjour. Bonjour. حضرتك عامله كل هول العمليات هون؟ ولو اكيد. دكتور مشطاح خربط لي من اهم دكاترة التجميل بالبلد. شفت؟ انا بدي غير وجهي وهلا هلا هلا. Bonjour. Bonjour. اهلين اهلين. دور مين هلا؟ دوري دكتور، بس مش مشكل، انا جاية رتوش صغير، فيها تفوت المدام. Merci merci مدام سوزي، كلك ذوق. اهلا مدام، اهلين اهلين اهلين. مدام ليديا. اي اهلين مدام ليديا، اهلين. شو عمالك تعملي؟ نفضة كاملة. اوه نفضة، حلو كثير حلو كثير نفضة. في عندك شيء standard معين بتحبي تعمليه او بعمل لك standard من عندي؟ يعني انت وشغلك، انت بتعرف شو لازم تعمل. Okay okay خلص اتكلي علينا. استاذ فيك تروح على بيتك انت هلا، المدام بدها تبيت ليلة عنا. ها نعم ضروري تبيت، يعني ما فيك تخلص لها ابو ربع ساعة ولا لا؟ عندنا شغل كثير، بدنا نشتغل بدنا نشتغل على رواق. بس يا خيي شو روح وتاخذها بكره. لو شو تاخذها بكره؟ شو سيارة؟ فينا ناخذها هلا ابو شي ساعة وناخذها معنا. مرحبا مدام سوزي، شو عم تداومي هون؟ حياتي دخل عندك دخل عندك، انا بشوفك ما بتحي جوا. لك شو بك يا حياتي، ما عرفتني؟ انا مرتك ليديا. نعم كمان بدك تفتري علي، أنا كمان عم تقولي انك مرتي، دخلي لعندك تخربي لنا بيتنا. يا baby شو بك؟ عارفه جمالي صادمك. لا يا مسيو، لا يا مسيو، مبروك، كيف عزوقك؟ هيدي مرتك ليديا. شو؟ يخرب بيتك مغيرة منيح. حياتي هيدا standard تبع الدكتور خربط لي. هيك بعد العمليات صارت. هيك صارت معقول؟ بتصدق يا baby ما بقى في اجمل من هيك، هيك يكونوا النسوان الحلوة يا بلا. ايه والله ايه والله ايه. انا دكتور خربط لي، هذا احسن نموذج عندي عملتها بهالشكل هاي. عزوقك عزوقك صح baby. فاذا يلا ادفع للدكتور خلينا نروح، لانه ما مصدق شوفوني الجيران بالحي ليموتوا قهر من جمال. دكتور خربط لي انا خلصت، فيي روح؟ لا لا مدام جمانة تعي بكره بدنا نعمل لك رتوش. ايه دكتور خربط لي شو كلهم بتعملهم بيشبهوا بعضهم؟ ايه صرت عامل شي 1000 عملية السنة كلهم عنا النموذج. يعني ايه ايه ايه. إذا كلهم صاروا مثل بعض مع مين بدي خونها؟ يا دلي فلوا ما دفع للدكتور، معقول يقسطني اياهم؟ حلوة رايحة الواحد وين راحت؟ كتير سلبي شو.